السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى الفيديو ديالي يلقاكم في احسن الاحوال وبصحة وعافية. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، ومرحبا بالمتتبعات الجدد اللي يلاه التحقوا بالقناة. بالنسبة اللي باقي ما اشتركش معايا بالقناة ينزل يضغط على زر الاشتراك ويفعل الجرس باش دائما يبقى يتوصل بالجديد ديالي. هاد النهار غادي نحضروا مع بعض تورته او كيك ديال المول العجيب، كتجي رائعه بنكهه القهوه والشوكولاته والكراميل. هاد ثلاثه ديال المكونات ملي كيمتزجوا مع بعضياتهم كيعطيو واحد اللذه رائعه. بقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش نتعرفوا على المكونات وطريقه التحضير. بالنسبة للمكونات عندي 2 بيضات بحرارة المطبخ، وكيسان من خميرة الحلويات بوزن 7 غرام الواحدة، وكيس من كاكاو المر بوزن 8 غرام أو ملعقة كبيرة من الكاكاو، كاس من السكر الخشن، نصف كأس ديال الحليب، نصف كأس زيت، أنا عندي علبة ديال ديسير بالشوكولاتة، قليل من الملح، وملعقة كبيرة من القهوة سريعة الذوبان. بالنسبة للدقيق غادي نحتاج تقريبا 250 غرام من الدقيق الأبيض الناعم. في واحد الإناء غادي نبدأ بالبيض، غادي نضيف ليه السكر الخشن، وغادي نستمر في المزج، ثم الزيت تدريجيا وانا كنستمر هكا في التخلاط. بالنسبه لي انا استعملت الطراب اليدوي، يمكن لكم تستعملوا الطراب الكهربائي، لكم الاختيار. ثم الحليب، غادي نستمر بهذا الشكل حتى نكمل جميع المكونات اللي عندي. ودابا غادي نضيف الدقيق يكون منخول، زدت عليه كيسين من خميرة الحلويات، وغادي نضيفه لهذا المزيج. حتى هنا غنكون وصلت للقوام اللي بغيت. غادي ناخذ المول العجيب، غادي ندهنه بالزبده. بالنسبه للناس اللي ما توفرش عندهم مول عجيب فهو ديروا كيك طبقات، يعني دخلوا الكيك في واحد الصينيه ديال الفرن، من تخرجوها غادي تفرغوا فيها هذاك الخليط اللي غادي نحضروا من بعد. المهم غادي نضيف ليه الكاكاو، مستحسن الكاكاو ماشي الدقيق باش ما يبقاش يبان لنا داك الدقيق الابيض هكا فوق من الكيك ديال الشوكولا. غادي نفرغ خليط الكيك بالكامل في هذا المول، وهنا راني وجدت الفرن ديالي كيسخن على درجه حراره 180 درجه بالنسبه للفرن الكهربائي. اما بالنسبه للفرن الغازي غادي نشعل عليه نار متوسطه غير من التحت حتى يطيب، ونشعل من الفوق. غادي نبداو نحضروا الكريمه اللي غنحضروها بنكهه الكراميل والقهوه، اللي غادي نحتاجوا لها 500 ملل من الحليب اي نصف لتر، 3 ملاعق من السكر الخشن، 3 ملاعق من النشا الذره او مايزينا، ملعقه صغيره من القهوه سريعه الذوبان، 3 قطع من الشوكولاته، وفلو بنكهه الكراميل. ونبداو نحضروا هاد الكريمه. كاسرونه غادي نفرغوا نصف لتر من الحليب اي 500 ملل، 3 ملاعق من السكر، وغادي نضيفوا ليه 3 ملاعق من النشا وفلون كراميل وملعقه صغيره من قهوه سريعه الذوبان. وغادي نحركوا هاد المكونات جيدا. بالنسبه لقطع الشوكولاته نحتفظوا بها للاخير. غادي نوضعوا الكاسرونه ديالنا فوق نار متوسطه وحنا مستمرين في التحريك حتى تقال معنا هاد الكريمه.
وهنا الكريمات ديالي تقالت، غادي نضيف لها 3 قطع من الشوكولاته السوداء، وغادي نطفي عليها البوطه، يعني غنحيدها من فوق النار وغادي نستمر في التحريك حتى تذوب الشوكولاته. وهنا راه الكيك ديالي طابح، خرجته كيجي منفوخ ورائع وكيجي خاوي من الداخل، يعني ما كيجيش مدكس، كيجي رائع. غادي نقلبو في واحد الطبسيل وغادي نفرغ فيه عفوا الكريمه اللي سبق لينا وحضرنا. بالنسبه لتزيين هاد التورته فانا خديت قطع من الشوكولاته السوداء اللي ذوبتهم في حمام مريم او باماغي مع القليل من الزيت حتى دابوا، وغادي نفرغهم في هاد الاشكال ديال الحلويات، وغادي نحتفظ بهم في الثلاجه حتى يبردوا ونستعملهم في تزيين هاد التورته. وايضا غادي نستعمل الشوكولاته البيضاء وغتشوفوها معايا في الاخير. ودابا غادي نمروا لتزيين هاد التورته. غادي ناخذ ديسير ديال الشوكولاته، علبه ديال ديسير الشوكولاته، وغادي نبدا ندهن به جوانب ديال الكيك. هذه كتبقى كفكره وكاضافه. غادي ندهن به جوانب الكيك كلهم، وغادي نبدا نثبت الفيرميسيل ديال الشوكولاته او حبيبات الشوكولاته، او يمكن لكم تستعملوا ايضا لوز يكون مهرمش او افيلي. فطريقه التزيين كتبقى كل وحده وكيفاش كتبغي تزين التورته ديالها، وكل وحده والاختيار ديالها. انا غادي نكمل بهذه الطريقه حتى نثبت الفيرميسيل ديال الشوكولاته على الجوانب كلهم ديال هذه التورته. ودابا غادي ناخذ الاشكال ديال الشوكولاته اللي سبق لينا وحضرنا بالشوكولاته السوداء والشوكولاته البيضاء. غادي نبدا ندهنهم هكا بالديسير ديال الشوكولاته ونثبتهم على وجه التورته بهذا الشكل. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكيك ديالي كله، ونتلاقاو باش نشوفوا النتيجه النهائيه. وهذا هو الشكل النهائي ديال التورته ديالنا بنكهه الكراميل والشوكولاته والقهوه. كتجي رائعه. زينتها بهذوك القطع ديال الشوكولاته البيضاء والسوداء، ووضعت في الوسط واحد القطع من الفراوله وشويه ديال النعناع. هذا كيبقى كطريقه تزيين، كل وحده وتزين التورته ديالها بالشكل اللي بغات. ودابا غادي نقطع معكم واحد الطرف. كيف ما كتشوفوا ان هذيك الكريمه كتجي هكا واقفه وعاقده وكتجي لذيذه بزاف. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت اعجابكم، والاقتراح اللي تشاركت معكم اليوم يكون عجبكم. الى جربتوها خلوا لي رايكم كيف جاتكم في التعاليق. وحتى هنا نكون وصلنا لنهايه الفيديو. استودعكم الله، والى فيديو مقبل مع وصفه جديده ان شاء الله. مع السلامه.